ربيع، ربيع، نوض نوض. ربيع، ربيع، نوض ربيع. خلينا نرقد ولا تنوضينا على صباح ربي. هيا نوض باش تديني الحمام. هيا ماما حدش ينوض. هيا نوض نوض، هيا تبقى. هيا نوض، غسل روحك وصل اختك، وما تنساش تعقب الخلف تجيب لنا الخضره. انا كرهت. ربي عدي هذه، ربي عشري هذه، ربي عدي اختك، ما تخلونيش نرقد شويه. يا واش خذاك على الصباح؟ باغي تزوجي؟ سكرت امك شي الهضره هذه وما تغسلش وجهك. هاي يا صالحة وكونك صالح، يا صالحة وكونك صالح، يا صالحة وكونك صالح. هاي بدات على هذه ما تيجي معكم. اسمع لطيف، كنت نحل ملايا مشي خير خاطرك بلا ملايا ديال بريج باطول. انا شفت تشوف امك بلا ملايا. ما تجوزوش عليه. في ولدك شديق متى ما انا يكفى موسم. اي اجري صالح، هذا ابليس هذا. وليدك ولا راجل كان يتضارب. قولي والله، والله العظيم. انا ضرب الزهرة تقولي خوك خاف. انا ما عرفتش كيفاش ندير مع هذا الطفل، منين يروح يدير زبله. تحبي نمشي معاها باش نديفونديها ولا طبق يديها ونقعد نتفرج؟ اكون عجيب الخضره من عند خالك. يلا. ولا ساعة نحس الصباط تاع طالو اللي راهي تمشي بيه زعما. شنو كل انت ثاني تصرف فيا دروك؟ ما لا غسلي بالماء البارد كيما مالفة. هاكي تشوفي ما ربيع، ربيع، وشنو راح نعمل انا مع هذا الشيء؟